المدرب ايش عندك وي بايش؟ كاظ عليك لزمه؟ كاظ عليك مستمسك؟ نايم وياك؟ ايش عندك وياه؟ ايش عندك؟ ايش عندك وي بايش؟ ايش عندك؟ ايش عندك؟ قل لي ايش عندك وي بايش؟ ومصطفى سعدون كاظ عليك مستمسك؟ كاظ عليك مقطع؟ ايش عندك وياهم؟ كاساس ايش عندك وياهم؟ يعني تشكيل مالتك عوسها صفاء وعوسها هذا شو اسمه همام طارق. شوط ثاني والله بدي ما اريد افوز. مدرب، هو مدرب خيسه ابن خيسه، يقول لك انا ما اريد افوز، انا ما اعرف. يعني تلعب له خمسة دفاع وي انت لعب وي برازيل بعد عمك، لعب وي الارجنتين، جبت حياتك دفاع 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 دفاع، خمسة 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 دفاع، خمسة دفاع، خمسة دفاع، خمسة دفاع. شي خمسة دفاع؟ شي تشلبت بخمسة دفاع. يقول لك محمد قاسم جيبه، محمد قاسم جيبه، محمد قاسم جيبه، محمد قاسم جيبه، يا ناس يا عالم، محمد قاسم جيبه، محمد قاسم جيبه، جيب محمد قاسم، جيب محمد قاسم، محمد قاسم جيبه، محمد قاسم جيبه، جيب محمد قاسم، جيب محمد قاسم، ماكو. وين جيب محمد قاسم؟ ماكو. جيب محمد قاسم، ماكو. جيب محمد قاسم، ماكو. جيب محمد قاسم، ماكو. لا تغاسلوا باكر. جيب محمد قاسم، ماكو. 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 طلع جلال، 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 طلع. يعني عجيب عجيب. بايش تلعبه دفاع، تلعبه هجوم، تلعبه نص، تلعبه تك، تلعبه ما كل شيء ولا يطلع بايش. بايش ادري مثل شنو بايش. طلعه هسه سوى جزاء، كضى بيده، كضى بيده، والفار شافه بده طلعه مشلب، مشلب خراب مبطل. بعد ما شجع نعم والدي يشجع بعد.